السلام عليكم البنات، نتمنى ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في قناة الياسمينة. اليوم ما جبت لكمش وصفة كما عودتكم، اليوم جبت لكم فيديو تحفيزي وفيه مجموعة من المشاريع. كنت déjà حطيت على صفحتي على الفيسبوك الياسمينة منشور يعني تشجيعا لاصحاب المشاريع كما راكم تشوفوا، باش كل وحده تسترزق يعني من اعضاء الصفحة الموجودين على الفيسبوك. لكن شفت بزاف ناس اللي يعني عندهم مهارات وعندهم مواهب في يعني اما مشروع تاعهم، مشروع الحلويات طلبيات، ولا مشروع تصميم ديكورات، يعني مختلف الميادين والمجالات. فجاتني فكرة انه ندير لكم فيديو حول هاد المشاريع. زوج صوالح. حاجة الاولى باش اصحاب المشاريع اللي حطوا المشاريع تاعهم يستفادوا، قادر وحده ما تكونش شافت هاد المشاريع تروح تكونتاكتيهم، يعني تتواصل معاهم عبر الفيسبوك. راني خليت لكم كل مشروع والفيسبوك، يعني اسم الفيسبوك ولا اسم الحساب نتاعه باش تتواصلوا معاه لا كنتوا يعني قراب من بعض، ولا كان كاين توصيل يعني تتفاهموا ويتم الشراء. وكاين تاني للحاجة الزوجة اللي درت هذا الفيديو، انه كاين بزاف ناس تبغي دير مشاريع لكن ما تعرفش كيفاش تخير المشروع اللي المهارة تاعه تنتمي اليه، يعني ما يعرفوش شي هي الحاجة اللي يميلوا ليها. انا عطيتكم هنايا حوالي يعني امثلة عديدة تشوفوا كل مثال قادر تكون عندك موهبة في مشروع معين ضمن هذه المشاريع، لكن انتي ما تكونيش يعني منتبهت لها. حطيت لكم حتى التعليقات حول اللي يعني راهم باغيين يديروا مشروع وخايفين لما ينجحوش فيه. اذا هذه هي فكرة الفيديو، يعني احنا انا كامل خواتات نتعاونوا في سبيل الله، يعني نحاولوا نعاونوا بالحاجة اللي نقدروا عليها. ان شاء الله هذا الفيديو يوصل كامل المتتبعين قناة الياسمينة. وكما تعرفوا الياسمينة كي تعطيكم وعد باينة بلي ما تنساش. كنت déjà هذا المنشور درته في اسبوع ولا اسبوعين، لكن عمري ولا نسيته. كي صبت الوقت جمعت يعني ودرت هاد الصور كامل. طبعا هادو ماشي كامل المشاريع اللي حطوهم، كاين فايت يعني 2000 مشروع، لكن حاولت ندي المشاريع اللي يعني عجبتني وقلت بالك يعني تقدروا يعني يقدر المشروع هذا يوصل ولا يثير انتباهكم من تاني نتوما كما انا اعجبني. كما راكم تشوفوا هنايا مشاريع مختلفة. اذا نتمنى ان شاء الله نكون درت حاجة اللي نقدر نفيد بها اي انسان، يعني سواء امراة ولا راجل. المهم يعني نكون سبب في رزق تاع بنادم. نتمنى ان شاء الله نستفادوا من هذا الفيديو. نتمنى ان شاء الله تكملوا الفيديو للاخير باش تشوفوا كامل المشاريع. وقبل ما نكمل الفيديو نشكر اي وحده خلت لي تعليق محفز ولا دعات لي دعوه الخير بعد ما جاتني هذه الفكرة، وعاود حطيت لهم يعني منشور انه غادي ندير هذه الفكرة، لانه دعاو لي بزاف دعوه الخير. نقول لكم ربي يعطيكم بالمثل، والبنادم اللي يكون يتمشى بنيه صافية عمره لا يخيب، يعني ربي دائما يعطيك الرزق على حساب النية تاعك. وجمعه مباركة.